عراقي والعراقي حقه يبقى بيك وابدا مو عراقي. عراقي والعراقي حقه يبقى بيك وابدا مو عراقي. كلمة يعاني يا الفولاد من وليلاوي كفينا تلويها وتكسو، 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 كفينا تلويها وتكسو. مو كانت تبكي فرحة ليه، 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 مو كانت. تعال تعال. وحكمتك يا سيد.